السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. القصة ديال اليوم هي قصة خديجة اللي سحرات ليها مرات خوها باش تفرقها على راجلها. ولكن قبل ما نبداو قصتنا ما فيها باس اللي باقي ما اشترك معنا في القناة يمشي يشترك باش نكبروا قناتنا مع بعضياتنا. ودابا نبداو على بركة الله بلسان صاحبة القصة اللي كتقول: أنا سميتي خديجة، عمري 26 عام، خدامة في سونتر دابيل. اش غنقول لكم، حنا ناس على قد الحال، ما عندناش وما خصناش. بابا الله يرحمه مسكين مات شي 10 سنين هادي، كان مسكين كيبيع غير الخضره، وماما مسكينه هي اللي خدمت علينا من بعدو، ما كانت مخصصانا من والو. كانت كتخدم في الديور ودير الميناج وتغسل الماعن في القهاوي باش حنا نقراو وما نهزو الهم لتا حاجه. والحمد لله حتى حنا ما خيبناهاش، حيت عارفين بحق تماره اللي دوزنا، قرينا وكافحنا. انا خدمت في سونتر دابيل، اخويا استاذ. حنا جوج بنات، انا واختي مريم عندها 18 عام، وخويا خالد وهو الكبير فينا، هاد العام غيكمل 30 عام. كتعيا فيه ماما يتزوج ولكن هو ما بغاش، اما انا خلاص اللي جا كنرفضو. وماما مسكينه ديما كتقول لنا بلي باغا تشوف ولادنا وتعاوننا في تربيتهم حتى في الحياه. وانا بلا ما نكذب عليكم، عندي انسان في حياتي هو باغي المعقول وبغى يجي لدارنا، ولكن انا اللي معكسه كنقول باغا نحقق شحال من حاجه لماما واختي، عاد نفكر في الزواج، حيت شي لا مشيت تزوجت وقتي خصني نقسمو بين راجلي وماما. وانا دابا باغا نركز غير مع ماما، عندي بزاف ديال الحوايج نديرهم ليها. ديك الساعه نتوكل على الله. واخا السيد اللي انا معاه ما بقاش عاجبو الحال وديما كينقر عليا. اما خويا خالد فديما كيقول نهار نبغي نتزوج امي اللي غتختار ليا، وهو اصلا ملتزم وداخل سوق راسو، عمري سمعتو كيدوي في التليفون ولا شي حاجه. ايوا هذه هي عائلتنا الصغيره، عايشين حياه بسيطه وزوينه، وكل هدفنا في هذه الحياه هو نفرحوا ميمتنا انا وخويا. اما اختي الصغيره فهي باقي كتقرا، وحده من الحوايج اللي باغيين نديرهم لميمتنا انا وخويا خالد هي العمره، والحمد لله قريب غنصيفطوها دير عمره. الشيء اللي مفرحني حيت ندير كل شيء باش نشوف ضحكتها، هي اللي بقات لينا من بعد بابا. الوالدين شي حاجه زوينه في هذه الحياه، اللي عنده والديه يتهلا فيهم، واللي ماتوا الله يرحمهم يا ربي. ايوا هكا دازو ايام الله، تا جا النهار اللي غادي نفرحوا ماما بهذا الخبر. وفرحات بزاف لدرجه نزلوا دموعها، حيت من ديما كان حلمها تزور داك المقام. وحتى خويا فاجئها باللي راه قرر يتزوج، وباللي الا جات تختار ليه العروسه ويتوكل على الله. وهنا ولات عندنا الفرحه مضوبله، وماما خلاص ما قدتها فرحه. ايوا كلشي كان هو هذاك وميسر من عند الله. مشات ماما للعمره، وملي جات درنا عراضه على قدها، جاو العائله والحباب والجيران، المهم كامل الدنيا تجمعت عندنا وكل شيء كان فرحان ليها. ومن بين دوك الناس اللي جاو عندنا كانت واحد جارتنا جات عندها اختها وجات معاها العراضه. وديك اختها كانت معاها بنتها اللي شافتها ماما ولفتت الانتباه ديالنا. ما نكتبوش على الله، البنت زينه، انا شفتها وعجبتني، وحتى ماما شفتها وعجبتها. سولت عليها ماما وقالوا ليها بلي راه فلانه جارتنا خالتها. انا كنت جالسه حدا ماما وعرفت اش كيدور في راس ماما وعلاش كتسول على البنت، ولكن ماما من تما سدات الموضوع. من بعد ما سالت العراضه وكل واحد مشى لدارو مع العيا وكذا، انا ما بقيتش دويت مع ماما في داك الموضوع ديال ديك البنت. المهم دازت سيمانه هكاك، كنت جايه من الخدمه، تلاقيت مع واحد جارتنا خارجه من عندنا. هاد جارتنا معروفه بالدرب باللي جميع الاخبار عندها، وباللي ما كتخلي حتى واحد بحاله. المهم بالمصطلح الشعبي ديالنا السيده برقاقه. سلمت عليها ودخلت للدار، لقيت ماما في الصاله، سلمت عليها وسولتها اش كدير هادي عندنا هنا. قالت لي يا ماما بلي هي اللي عيطت عليها باش تسولها على ديك البنت اللي كانت عندنا في العراضه. وحتى انا بطبيعه الحال تحمست وسولتها شنو قالت ليها. وقالت لي يا ماما بلي السيده مزيانه عمرها 24 عام وكتجي عند خالتها مره، والسيده داخله سوق راسها وكتلبس محترم. والمهم السيده عجبات ماما شكلا ومضمونا، خصوصا ملي شكرتها ليها ديك المراه. هي كانت باغيه بنت خالتي، ولكن خويا شرط عليها العائله لا، ما بغاش المشاكل. ايوا صافي، ملي شافت هاد البنت صافي دخلت ليها لخاطرها. وبالليل ملي جا خويا وكذا قالت ليه بلي راه لقيت لك بنت الناس، وحتى هو قال لها توكلي على الله.
مشات ماما دوات مع ديك جارتنا وقالت ليها اللي كاين. ايوا تيسرات واتفقوا العائلات ومشينا طلبنا البنت وكلشي كان مزيان. صراحة الناس الله يعمرها دار، ما شفنا منهم العيب. ايوا تا خويا عجباتو العروسة واتفقوا يديروا حفلة صغيرة بين العائلة باش من بعد يديروا شهر العسل. ايوا داكشي اللي كان. تزوج خويا وديك بنت الناس ومشاو لشهر العسل، حيت داروا العرس في العطلة نيت. اما بخصوص السكنة بحكم خونا واحد اللي عندنا فعطاتو امي الطبقة الفوقانية يسكن فيها مع مراتو، وحنا نسكنو في الطبقة التحتانية. وهذا الشيء الا بغى هو يسكن معانا، اما الا بغى يسكن في بلاصه اخرى القرار كيرجع ليه هو ومراتو. ايوا دوزو داك شهر العسل ورجعوا. خويا رجع لخدمته والسيده ساكنه معنا في امان الله، وانا خدامه والامور هانيه. اما بخصوص شغل الدار فما كنلقاوش مشكل، كتعاون هي وماما. وانا الا جيت من الخدمه ضروري ندير شي حاجه، ما كنبقاش جالسه. المهم كلشي هو هذاك. حتى النهار اللي غادي يجي فيه داك ولد الناس اللي انا معاه وقال لي بلي ماما مبرزطاه بالزواج، وباللي الا ما بغيتش انا نتزوج بيه راه غادي يتزوجوا بنت خالته. انا غير سمعت ديك الهضره قلبي كان غير يخرج من بلاصتو. والسيد صراحه شحال وهو صابر عليا وشاد ليا الخاطر. مشيت دويت مع ماما وحتى هي فرحات وقالت لي بلي اصلا راه كاينه مرات خوك كتعاوني وكل شيء، وخوك ما مقصرش من جهتنا. جا الوقت اللي تنتي ديري دارك وولادك وتشوفي حياتك. ايوا صافي صونيت على داك ولد الناس وخبرته بالموافقه وبلي غير يجيب والديه ويجي. وتا هو كان على القرص، ما داز حتى سيمانه وجاب والديه. ومن بعد شهرين غنديروا العرس. ديك المده دازت غير في التجهيزات مع ماما ومرت خويا. ومرت خويا مسكينه ما مقصراش من جهتها، وكانت كتجي عندنا حتى واحد بنت جارتنا كانت صاحبتي الروح بالروح، كتعرف عليا كلشي. هي اكبر مني بعام وكانت باقا ما مزوجاش. كنت كنثيق فيها لواحد الدرجه ما كتصورش، لدرجه ملي كنت كنمشي نتلاقى مع خطيبي او نخرج وكنت ديما كنديها معايا. كان عزيز عليها نعاود ليها عليه وكيفاش كيتصرف. المهم ديك الفتره وقفوا معايا صراحه، اي حاجه كان خصني نشريها او نقادها كانوا كيعاونوني فيها. الحمام ديال العروسه داروه معايا، وحتى الحنه ديال العرس دارتها معايا صاحبتي زعما الفالو داكشي. واخا ماما ما بغاتش قالت لي بلي الحنه ديال العرس راه خصها ديرها العروسه بوحدها. وصافي تخبى من بعد داكشي حيت راه كيسحروا فيها. وماما سبحان الله بحال قلتو حاسه بشي حاجه. ايوا جا النهار الكبير ودار لي راجلي عرس مطرطق لدرجة العائلة كلشي بقى حال فمو في الدفوع والقاعة. وحيت خويا دار غير حفلة صغيرة ما ظنوش بلي غيكون عرسي بحال هكاك. والصراحة انا ما درت والو، راجلي تكلف بكلشي حيت ماما كانت باغا عرس كبير وما بغاش يخسر ليها خاطرها. ايوا سالا العرس ومشيت لداري اللي غنسكن فيها بوحدي، غير انا وياه، حيت راجلي كان ضابط وعائلته ماشي في نفس المدينة اللي خدام فيها هو. واللي مفرحني كتر ما بعيداش بزاف على دارنا. ايوا صافي كان كلشي هو هداك. انا عايشه بخير مع راجلي وتا هو عاجبو الحال معايا. كنت واخده كونجي شهر من الخدمه وتا راجلي كذلك. مشينا سافرنا درنا وفوجنا، وراجلي ديما كان كيجبد ليا داك السوجي ديال الخدمه بلي هو ما مسلكوش نخدمو كدا. وتا انا قلت ليه نخدم تيجيب الله ونحمل، صافي نجلس من الخدمه. ايوا داكشي اللي كان. سالا شهر العسل اللي كنا خدينا ورجعنا للمدينه، واول حاجه درتها هي مشيت لدارنا. دخلت ولقيت مرات خويا ما كايناش. سولت عليها وقالت لهم واش مشات زعما عند خالتها جارتنا. قالت لي امي بلي راه خالتها اصلا تحولت بعد العرس، السيده مشات تسكن مع بنتها. وراه مرت خويا مشات عند فلانه صاحبتي ولات كتعمر معاها بزاف. اما انا تعجبت حيت اصلا كندوي مع صاحبتي، ولكن عمرها قالت لي بلي مرات خوك راه كتجي عندي، حيت هما اصلا تعرفوا غير في ديك الفتره ديال التوجد ديال العرس ديالي وصافي. انا ما ديت ما جبت بقيت مجمعه مع ماما وكنعاود ليها حيت توحشتها هاد الشهر، وكنسولها على اختي وخويا وهي كتقول لي غير كلشي مزيان كلشي بخير. واخا انا حسيت بلي ماما مخبيه عليا شي حاجه. دخلت مرات خويا سلمت عليا وضحكات ليا وبقات كتسولني وانا كنعاود ليها وكنوريها زعما التصاور وفين مشينا وفين جينا. وماما غير كتشوف. جا خويا حتى هو سلمت عليه وبقينا مجمعين. طنط خويا طلع لدارو وتبعاتو مراتو. ماما غير ناضت مرات خويا حزات حدايا وقالت لي شوفي ما تبقايش توري مرات خوك بحال هادشي، صحابها غير كتفوحي عليها وكذا. انا اللي خرجت هنا قلت لها ويلا ماما واش منيتك؟ من امتى انا كنت هكاك؟ راه شفتيها هي اللي قالت لي وريني التصاور. انا هنا
طاح الشك في راسي. سولت ماما ولكن ما بغات تقول لي والو، ولكن انا حاسه بشي حاجه واقعه في دارنا وانا ما سايقه ليها الخبار. ايوا جا راجلي لدار والديا، تعشينا ومشينا لدارنا. صافي وهكا دازو ليام. راجلي ما بقاتش عاجباه خدمتي، فجلست من الخدمه، حيت اصلا ما مخصصني من والو، ولكن شرطت عليه نهار عائلتي تحتاجني وتوقف على الماديات راه ما غنجلسش وغنخرج نخدم. ايوا دارنا كل مره كنلقى فرصه راه كنمشي عندهم ولا كيجيو عندي. واحد العشيه دزت عند مالين الدار، وكيف العاده ما لقيتش مرات خويا. مشات تاني عندك صحيبتي. ايوا قلت والله حتى نمشي نشوفهم علاش مجموعين. مشيت عندها للدار، حلات ليا ماماها قالت لي راهم في السطاح. مشيت كنتمشى على نيتي، تا كنسمعهم كيدويو على واحد المراه وقالوا سميتها، وهاد السيده معروفه في هاد المنطقه بلي راه سحاره وتا واحد ما كيحملها. انا مع ديك السميه مع وقفت عليهم قلت لهم اش بغيتو فلانه. هما اللي تصدموا وتلونوا، خصوصا مرات خويا. اما ديك صاحبتي كانت مطوره، دغيا قلبات الموضوع بلي غير كتعاود ليها عليها وبداك الشيء اللي كدير. انا على نيتي قلت ليها بلا ما تعاودي ليها داك الشيء كاع ما مزيان الانسان يعرفه. ايوا صافي بقيت مجمعه معاهم وبقيت كيف الهبيله كنعطيهم اسراري واسرار داري. ايوا ديك صاحبتي سقاتني قالت لك والو ديري لينا شي عراضه في دارك. انا صافي حشماتني ووافقت. رجعت للدار وقلتها لراجلي وهو ما كانش عنده مشكل، غير هو يجيو في الوقيته اللي يكون هو ماشي في الدار ويكون في الخدمه. وداك الشيء اللي كان. جاو عندي صحاباتي كاملين ومرات خويا معاهم، درت لهم عراضه متوله بحقها وطريقها. لبست لهم قفيطين والسالف تاع القهوه والعينين مكحلين، بقاو غير كيشوفوا في الطهالو والدار. شي قال ما شاء الله، شي كاع ما قالها. اما مرات خويا بحال الا تقرصات. انا كبر منها وكتبان هي اللي كبر مني، تبدلات غير ملي تزوجات. لدابا السيده ما بقاتش كتديها في راسها، وهادشي ولا باين العمى. كنبغي ندوي ولكن كنخاف تفهمني غلط، وانا ما قصدت حتى حاجه. ايوا ملي ضايفتهم وكلشي صافي عمرت ليهم بريري ديالاتاي وبقينا مجمعين. تا شويه ناضت ديك صحيبتي قالت لي بلي راه باغا تمشي للطواليت. بغيت نمشي نوريها ليها، قالت لي لا غير جلسي. ونقزات مرات خويا قالت ليها انا نوريها لك، وفعلا مشات معاها وانا بقيت جالسه مع صحاباتي. شويه وتمو جايين، ما جلسوش نهائيا. من تما نوضوا البنات اللي كانوا معاهم وخرجوا، وانا كيف الهبيله نعنق ونبوس. جمعت المرات خويا داكشي اللي كنت عازلاه لدارنا من العراضه وعطيته ليها تديه معاها. ايوا مشيت كنجمع ديك الروينه اللي خلاو. نقيت الدنيا وطلعت لبيتي نبدل حوايجي. ملي طلعت لقيت الباب محلول، وانا متاكده بلي راه سديته، ولكن ما حكرتش. ولكن مع دخلت ضربت فيا البنات واحد الريحه راه ريحه الجيفه، تقولي مات عندي نص في الدار. ايوا انا تصدمت، بقيت كنقلب بيتي قنت بقنت، قلبت الركاني قلبت كل شيء، ولكن والو ما لقيتش داكشي اللي خانز. حليت البالكون درت البخور، جميع الروايح القاصحين رشيتهم. وشويه بعدا تنفست الوقت، ولكن بقى ليا الوسواس في راسي. جا راجلي وسولته باش شم شي حاجه وكذا، ولكن هو ما شم والو. قال لي بالعكس، ولكن انا ديك الريحه ما بغاتش تخرج ليا مني فيه. ايوا صافي ديك الليله البنات ما نعستش، بقيت كنحلم ونتقلب في نعاستي لدرجه راجلي فيقته من النعاس. بقى كيقرا عليا القران ما خلى ما دار، ولكن ما قديتش نعس في ديك البيت. خرجت للمراح وبقى سهران معايا مسكين حتى الفجر، وحتى الجامع ما خليتوش يمشي لي حيت هو مواظب على الفجر، ولكن ما خليتوش. قلت ليه يصلي في الدار راه خايفه. المهم ديك الليله دازت عليا كحله، هو ما نعست وانا ما نعستش. مشى مسكين الخدمه هكاك، وبقيت هكاك تقريبا يومين. ما بغيتش نخلع ماما، والطارج لي مسكين عيا معايا، ولكن انا الناس ما كنشوفوش. كيجيونا شي كوابيس وكيبانوا ليا شي تخيلات، انا بوحدي اللي كنشوفهم. تخيلوا معايا بلي الطارج لي بعض المرات كتبدل ليا صيفته، لدرجه كنقفز كلي. تا كيقرا عليا القران عاد كنتوقد. صباح الصباح نهار الثالث، وغير صباح لحالو مشى راجل للخدمه. انا مشيت لدارنا، لقيت ماما ومرات خويا ما كاينينش، مشاو لشي مناسبه عند مرات خويا، عند عائله مرات خويا، وغايباتو تما. الدار فيها غير اختي مريم وخويا.
خويا مشى للخدمة. ايوا مشيت لقيت اختي في الدار وجلسنا كنفطروا، وبديت كنسليها لسانها على داكشي اللي ما بغاتش امي تقولوا ليا. ايوا اختي بحال وركتي ليها على البطونه، وبدات تعاود ليا. قالت لي بلي مرات خويا من نهار تزوجت انا وهي في المشاكل مع خويا وماما، وديما كيسمعوا صداعهم. وحيت اختي فيها الفضول تصنتات عليهم وعرفت بلي كيتخاصموا على الفلوس، بلي زعما هو كيصرف على الدار وكذا وما بقى كيشيط ليهم والو، وبلي انا زعما تزوجت وخليت الحمل كامل عليه. وخويا مسكين عمرو تشكى من هاد الشي ولا كان عنده اصلا مشكلها معايا انا، زعما كتقول بلي انا عشت حياتي كنسافر ومهلي فيا راجلي، وهي مقاسمين معاها راجلها والصالير ديالو. اما خويا ديما كان كيتخاصم معاها حيت ما عجبوش الوضع والهضره اللي كتقول. ايوا انا تصدمت، ولكن الصدمه الكبرى هي ملي كملات وقالت لي بلي السيده ما بقاتش كتشقى، ما كدير والو في الدار، ماما واختي اللي كيديروا كل شيء، حتى من السياق والصابون ديالهم كيصبنوه ماما واختي. السيده كتنزل تاكل وتشرب وتطلع لبيتها ولا تمشي عند جارتنا صاحبتي، وماما واختي بحال الخدامات عندها. وهذا الشيء بطبيعه الحال خويا راه ما سايقش ليه الخبار، وقالت لي بلي كاع داك النهار ملي مشاو عندي للعراضه تخاصمات هي وخويا، لدرجه خويا ما نباتش في الدار. اختي واخا صغيره كانت فاهمه، وقالت لي بلي السيده راه باينه كتغير منك على عيشتك وكذا. ونرد منها البال، انا تجمعوا عليا ولكن حاولت ما نبين والو لاختي. قلت لها راه ما كاين حتى حاجه من ديك الهضره، وراه يمكن ياك ما حامله ولعب عليها له حام وكذا. جا راجلي ياخذني في العشيه ولكن ما حملتش نمشي لديك الدار، قلت ليه غير يخليني وما حكرش معايا. بقيت ديك الليله كنتقلب وكنفكر حيت هادشي اللي واقع لي انا غمال. نعلت الشيطان ومشيت نعس، واخا دوك الكوابيس ما مخلينيش نرتاح في نعاسي. ايوا صباح الغد ليه رجعت لداري والايام كدوز وانا كندبل، صحتي تراجعت للور. راجلي ما بقيتش كنحملو، كيبان ليا صيفطو مخسره، شعري خفاف، تحت عيني كحال بقلة النعاس. ماما مسكينة كل مرة تبقى جاية عندي وبايتة عندي في داري. دعيات وداتني عندها للدار تقابلني حيت مرض. راجلي في الاول ما بغاش، ولكن من بعد قنعاتو ماما، حيت زاد عليا الحال وهو بحكم خدمته ما يمكنش يجلس يقابلني. ايوا مشيت دوزت عند الطبيب، ياك ماشي مرض لقاو ما عندي والو. ايوا جات عندنا واحد خالتي، ديك خالتي غير شافتني تخلعات، وبحكم تجربتها السيدة عرفت بلي هداك سحر. اما مرات خويا فبقات غير كتشوف بعينيها خايفة تفرج. ايوا شديت ماما وخالتي بوحدهم، عاودت ليهم كلشي وفاش شاكة، وقلت ليهم ما يبينوا والو لمرات خويا. ايوا ماما في الاول ما تيقاتنيش، ولكن خالتي هي اللي تيقاتني، وقلت ليهم يمشيو عند ديك الشوافه اللي كنت سمعتهم كيدويو عليها داك النهار هي وصاحبتي. وداك الشي اللي كان، مشات خالتي وماما غير يسولوا وداو تصاوري، وفعلا غير وصلوا عندها وراوها التصويره عرفاتني، وقالت لهم باللي دار ليا السحر ديال تشتيت الشمل والتفرقه والمرض. هنا تصدموا، سولوا على شكون زعما جا ودار ليا هادشي. قالت لهم جوج مراوات ولا جوج بنات، ولكن ما بغاش تعطيهم المواصفات. ولكن من بعد ما دوروا معاها عطاتهم المواصفات وحتى فين دايرينو. ايوا من تما خالتي وماما صوناو على راجلي ومشاو للدار، عاودوا ليه كلشي وعيطوا على واحد الفقيه معروف كيفك السحر ومتخصص في الرقيه. ايوا لقاو بلي السيدات كانوا دافنين السحر في واحد المزهريه عندي في البيت، وماشي اي بيت، البيت ديال النعاس ديالي، وكانوا عارفين كيفاش يخبيوه. فكوا داك السحر وداروا الرقيه في الدار وجابوا داك الفقيه عندنا للدار. انا غير شفتهم جايين كاملين وراجلي والفقيه صافي فهمت البلان. اما مرت خويا فصفارت وخضارت، دار ليها الفقيه الرقيه وبدا صدري كيتصير عليا حتى فقدت الوعي، وعلى حسب ما قالوا لي بلي شدتني نوبة صرع. المهم الوضع مأساوي، كلشي كيبكي من داكشي اللي شافو. ومرات خويا بحال الا عرفات اش دارت، صوناو على خويا اللي جا كيجري مسكين. ايوا عاودت لي خالتي كلشي من الالف حتى الياء، تخاصموا وضربها كاع. طلع قلب البيت كامل ديالو لقى فيه شلا حروز وشلا تصاور، ومن بينهم تصاور عرسي انا وراجلي. ايوا السيده هنا حصلات وقرات بكلشي، كان كلشي حاضر وتا راجلي معاهم. اما انا خلاص كانت صحتي مهلوكه،
كانوا غير عينيا اللي كيتحركوا، وكنسمع غير السيده اللي كتعترف وكتقول باللي ديك اللي كنت كنقول عليها صاحبتي وبحال اختي هي اللي عاونتها، وهي اللي كانت كتلعب ليها بعقلها، وكتقول ليها بلي انا اللي كنت كنسحب ليها باش خويا ما يولدش ويورثو ولادو الدار، وبلي انا اللي كنعمر خويا عليها، وبلي جبناها غير باش تعاون ماما باش انا نتهنى ونتزوج ونشوف حياتي. داكشي علاش ما بقاتش كتشقى، والسيده حقدت عليا وبغات تفرق ليا شملي وتخرج ليا على حياتي. ايوا مشات ماما غير سمعت داكشي دقات على ماما ديك بنت الحرام اللي كنقول عليها صاحبتي، عيطات عليها هي وماماها. ايوا ملي جات عاودت مرت خويا نفس الكلام، السيده هنا تبدلوا فيها اللوان في وجهها. ايوا بداو مني منك مني منك كيفتحوا بعضياتهم، وانا غير كنشوف ما مستوعباش ومريضه. وطلعت السيده كاع مشات السحاره باش تعطي المواصفات ديالي لمرت خويا باش تضيق بلي انا اللي سحرت ليها، وراه حتى حاجه من داكشي ما كانت. انا سولتها حاجه وحده، علاش هادشي كامل؟ هنا السيده بدات كتغوت وكتقول لي بلي انا اللي خرجت ليها على حياتها، انا اللي ديت ليها الراجل اللي كنت باغا واللي كنت باغا تزوج به. هنا انا تصدمت. دابا نتوما اللي ما عارفينوش بلي نهار اللي تلاقينا انا وراجلي هو كان جاي يشوفها هي، حيت هي اللي كانت كتعرفو، وبحكم ما كانتش زاعمه وخايفه طلباتني ومشيت معاها. هو ملي شافني انا لصقني، والسيده من تما ولات حاقده عليا، فهمتوا؟ ولكن انا عمري فكرت بديك الطريقه، حيتاش هذاك مكتاب وهي كانت غير سباب باش نتجمعوا انا وداك ولد الناس. وقبل ما نوافق عليه سولتها واش عادي ياك ما عندها مشكل، حيت هي اصلا اللي عرفاتو هي الاولى، وهي ما كانش عندها مشكل، ولكن هي كانت غير كتمثل وكتوجد الضربه الكبيره. وما بانت ليها غير هاد الهبيله ديال مرات خويا ديرها طريق، حيت كانت دايره في بالها بلي اول وحده راجل غيفكر فيها من بعدي هي، حيت كانت حتى هو كتسحر ليه في تصاورو. ولكن بالفعل هو كيصلي ومتقي الله وديما الفجر مش دات فيه حتى حاجه، ولكن انا اللي تاثرت، حيت الله يسمح ليا ما كنتش مواظبه على صلاتي. ايوا امها ملي سمعت هادشي عصاتها نيت تما نيت وخرجوا من تما. حنا داك النهار بقينا في دارنا، راجلي نعس تما غير صباح الصباح. خويا جمع لمراتو حوايجها وصيفطها لدارهم، انا وليت دايره حصص ديال الرقيه. ديك الدار بدلناها وخدينا دار اخرى، داز تقريبا شهر والامور بدات كترجع لمجراها. صونت عليا ماما وبقينا كندويو، حتى قالت لي بلي راه صونا وعائله مرات خوك راها حامله. انا غير سمعت سيرتها كحلت بالعمى وقلت ليها واشنو المعمول؟ قالت لي يا ماما ايوا بنتي دوي مع خوك يرجع مرطون على الشيطان، داك الوليد ولا البنيته تنبو، راه خوك مقصح راسو ما بغاش يرجعها، وراه قال لك بغا يطلقها واخا حامله وكذا. انا قلت ليها بلي انا ما غندخلش، يدير هو اللي بان ليه، انا ما عنديش مشكل معاها، طبر راسها انا خليت ليها غير الله، المهم ما تدورش بساحتي. ايوا من بعد رجعها خويا، ولكن كرا ليها وبعدها على امي واختي وعلينا كاملين. انا الصراحه ما كيجيش وجهي في وجهها، كتعيا تبغي تصلح الوضع بيناتنا، ولكن انا والو نفرتها. واش غنقول لكم من بعد هادشي اللي طرا؟ ما غاديش نقول لكم باللي تعافيت 100%، بالعكس مره كيجيني داك الم الراس وكتضيق بيا الدنيا، ولكن وليت مواظبه على صلاتي وعلى الرقيه والاذكار ديالي، ودغيا كيفوتني الحال اللي كيسول على ديك صاحبتي اللي دارت ليا ديك الحاله. ماماها مرضاش من بعد داكشي اللي طرا، الهضره دازت بين العيالات ولات سيرتهم على كل لسان، فتحولوا من ديك البلاصه. ومن تما ما بقيت جبت خبارها ولا سمعت عليها شي حاجه. اما مرات خويا ولات باغا غاسلك مع خويا، وعائلتها قالوا ليها بلي راه غيتبراو منها الا عاودت شي بلان اخر، حنا واخدين منها اتونسيون. الا عرضت عليهم ماما كتجي كتجلس بحالها بحال الضيف، اما انا وراجلي ما كدورش بساحتنا. خويا مسكين ما مقصرش من جهده، باغي يشد الخاطر لكل شيء، وما مقصرش من جهه ماما واختي، اي حاجه بغاوها كيوفرها ليهم. ونهار يدوز ليه الصالير يدوز عند ماما هي الاولى. وحتى راجلي ما مقصرش، خصوصا كنت باغا نخدم، تعرفت راسي حامله، ايوا صافي هو حلف تيتكلف بكل شيء ويعاون خويا. وداروا لماما حانوت ديال البيع والشراء، وصراحه نجاح المشروع ومعيش ماما واختي احسن عيشه. وتا عائله راجلي الصراحه
الله يعمرها دار، ما كنلقاش معاهم مشكل، وتا هما ما عمرهم شافوا مني العيب. وهذه هي قصتي، كنتمنى تكونوا استفدتوا منها، حيت بعض المرات كنستضيفوا ناس كيكرهونا بلا سبب، وبعض الناس كيكون عندهم سبب ولكن ما كيكونش مقنع لديك الدرجه باش يحقدوا عليك. داك الحقد والبغض راه مرض يمكن يوصل الانسان باش يستمتع بالاذيه ديال الانسان بحاله، او لا يدير اي حاجه باش يوصل للمصلحه ديالو، كما طرا مع خديجه وصاحبتها ومرات خوها. صاحبتها استعملت مرات خوها باش تأذيها، باش تخرج ليها على حياتها وتشتت شملها، واستعملت أصعب حاجة وأخيب حاجة وأحقر حاجة يمكن يستعملها الإنسان، واللي هي السحر. الله ينجينا وينجيكم من بحال هاد الأشخاص. وهذه كانت قصة اليوم. إذا عجبتكم ديروا لايك واشتركوا في القناة وخليوا لي تعاليق زوينين بحالكم. يلا تهلا.